شقينا وتعبنا الا قدرنا نجيب شيبس ابو جنة. انا بالنسبة لي اريد السيارة واريد العمرة لامي، وبعد ما له علاقة، هذا من الشيبس الي خلينا ناخذه. وانت شنو فوق راسك ريشه؟ تريد تاخذ السيارة وتريد تاخذ عمره لامك؟ لا اخوي، السيارة الي والعمرة لامي وكل الهدايا الي، وذا يسوي خلي يفيدنك اخوي علاوي لانه عوفين. ذول الولد الاثنين جابوا شيبس ابو جنة هنا وخلوه، ايش عندهم؟ ليش ما اشوفهم؟ ايش يردون ذولا؟ خلنا نبدلهم، واذا طلعت اللي ببالي ابوك هو الشرد. يا جعفر، انا ما اريد اخسرك، وحلا للنزاع هذا خط إيه؟ ونركض من هنا للشيبس، اللي يوصل اول هو ياخذه. اخوي، انت لو شنو؟ انت رياضي تلعب طوب، انا كل شيء ماكو، بس انا انطيك حل، انطيك حل. هذا الحل مالي انا، صح خسرت صديقي، بس شيبس وجنه ما ينخسر. خاف ما تشتهي. يمه. تعال امشي.